ارتبطت أغنيات الساحل السوري بأجواء البحر، وكان الصيادون يرددونها وهم يبحثون عن رزقهم ويواجهون أمواج البحر وتقلباته. وكانت هذه الأغنيات جزءاً من طقوس البحر، لما كان ينشد الصيادون يا ماريا التي سوسحت القبطان والبحرية. يا ماريا يا من سوسح القبطان والبحرية. نسجت الأغاني التراثية صورها الشعرية وإيقاعاتها من ارتباطها بالبحر، واختزلت الأغنية التراثية الجمل العذبة والبسيطة وكأنها على موج البحر. كثير من الأغنيات التراثية الساحلية تناولتها الأجيال وامتزجت بحكايا الناس بأفراحهم وأحزان أيامهم، وخصوصاً عندما يتسلل الحزن إلى قلب العاشق الذي لوحته الشمس فصار الأسمر اللون. عكس التراث الساحلي السوري حالة التمازج الاجتماعي، ضمت أصوات ومواهب ومشاعر مختلفة، وهم يرددون يا شجرة الليمون وعلى اليادي اليادي.